طفي التبريد. طفيه، انا مريض راح اموت. لا سلامتي، طبعا هنا okay، هسه احنا كلش superficial. هذول مبينات. الهواء البارد قام يجيني. okay، بعد هسه عندنا هاي temporal fossa، صحيح؟ قلنا superior temporal line، posterior surface مال zygomatic process of the frontal و frontal process of the zygomatic bone. okay، هاي zygomatic arch، هاي ال external auditory meatus. قدامك قلنا artery يطلع شو اسمه؟ تم. ينقسم الى anterior posterior division. زين. okay، بيها شيء لحد الان؟ لا. ال nerve اللي ورايا هو؟ انه auriculotemporal. auriculotemporal. هذا ال artery اللي طالع لي قدام شو اسمه؟ max، لا، دي. facial. على ال masseter، transverse facial. Transverse. يمشي لنا بين ال zygomatic arch وبين ال parotid duct. Branch من ال superficial temporal. هم بي branch ين مو؟ يا هو؟ ال transverse facial. اعتقد واحده، والله ما اتذكر. Okay. Transverse facial. Transverse facial، parotid duct، zygomatic. واضح لحد الان؟ بعد ما عندي وين شيء. هذا؟ هاي هاي شفتيها؟ هذا ال nerve اللي وياها شنو؟ Level facial ظني. شنو هو؟ ال nerve هذا. مو ضمن ما أدري. بعد لاني صارت على occipital muscle. شنو هذا؟ نجيب superficial temporal artery، anterior division، posterior division، ال nerve auriculotemporal nerve. Okay، parotid gland، parotid duct. Masseter muscle هاي. Masseter muscle. Okay، لحد الان خلصنا. يا هو deep temporal جوا جوا ال temporal، شيل ال temporal كلها. يلا okay، باعوا هسه منه وين؟ Parotid gland من parotid، هاي ال parotid، هاي ال parotid. Okay، عندك زين، باعوا هسه هنا، هنا يجي هنا شايلين احنا كل شيء تقريبا، باقي عندنا هاي muscle. Buccinator. Buccinator، medial pterygoid، lateral pterygoid، مشوي. هاي ال digastric ويا ال stylohyoid. هاي جوا ما اتذكر شنو، اعتقد styloglossus من stylopharyngeus، هن لهم ترتيب واحده بصف الثاني، ما اتذكر. Okay، هذا يعني يا artery؟ Lingual وين؟ هذا وين؟ ال artery طالع maxillary. Maxillary، maxillary. External ومقسوم superficial و maxillary. Okay. زين. هسه ال maxillary هذا جاي جاي. لا، رايح لي جو لي جو، هذا ال maxillary. هذا الجاي لي جاي superficial temporal. Okay، واضح لو لا؟ زين. لا، تيه الكام. قلنا هذا maxillary، صح؟ شنو ال branch ات هسه عندنا؟ من ال first. Branch طاب لل cranium، شو اسمه Middle هذا؟ Meningeal artery. خلاص، branch رايح لل infratemporal، infraorbital foramen. Artery. هذا infraorbital artery. بشي لو واضح؟ واضح؟ Branch رايح لل buccinator، شو اسمه؟ Buccal artery. Buccal artery. واضحات؟ لل cranium. Middle meningeal. شنو هو؟ اي، هاي ال overall وهاي ال spinal. Okay، لا لا، طبعا هو هذا متحرك وفيه غلط. هو هذا مو middle meningeal، هو المفروض برا هيك. هسه شنو؟ هذا. اي. هذا اللي رايح يجي. هذا. شارحينه middle meningeal. ها؟ هذا شارحينه middle. ادري، هو شارحينه middle، ادري على قابل منين ما نختلف أدري. احنا؟ تعال، هذا ال middle meningeal، تعال شوف، هذا مو two root auriculotemporal؟ شوف ال artery طاوة بنصه. ايه. شفته؟ انت هذا المفروض لي برا، هذا deep temporal، بس انا اشرح بس ما نجيبه يعني لان ما نقدر نجيب. دكتور. هذا شفته؟ هذا دكتور. شوف ال auriculotemporal two root، ال nerve ال artery بنص، شفته؟ هذا ال middle meningeal. Okay. ما شفنا. هذا متحرك فصاير هيك في جو. إيه، هذا هسه كله كله فتحات. شنو؟ هذا كله فتحات، ما نشوف. هذا maxillary، يا هو هذا طالع من ال maxillary. Okay، هسه لحد الان بس ال middle meningeal. هذا اللي تعتبره ما نجيبه. ما أنا. ال middle Okay. زين، Meningeal. وهذا شنو قلنا عليه؟ هذاك. Middle meningeal. هذاك ال middle. Between two root of auriculotemporal، ما بين نقاش. Okay. هذا كله جديد؟ اي، شفتي؟ هيك. لا. تعال شوفي، هذا between two root of auriculotemporal. بس هذا على الاغلب راح يصير deep. ما نجيبه. Okay، احنا ما نجيب شيء الا بال anatomical position. اذا عارفه شنو ما اريد اجيبه له. يعني ها؟ اذا عارفه شنو. هو هذا مكانه اول المفروض deep temporal، بس مكانه مو مال deep temporal، فشلون اجيب لك اياه؟ Okay. صحيح؟ زين، هذا ال post. وين؟ على ال superior ما تبدا بس. اي، هذا posterior. وهذا اللي كان. branch اسمه، okay. باع، انت من طالع؟ هو من ال external. قبل لا يطلع. قبل لا يتفرع، okay. زين، انتم ماخذين branch ات external؟ ايه. لو ما ماخذين؟ يعني بس. اخذنا بس اللي بال neck كان. شنو بال neck؟ يعني ال posterior auricular وال occipital ماخذين ولا لا؟ occipital اخذنا، بس ال auricular لا. يلا نشوفه نحكي. هذا ال posterior auricular، okay. ليش؟ فوق ال digastric وال stylohyoid، شفتوا؟ زين، هسه راح نجي، هذا facial nerve، ما لنا علاقة به، okay. اللي ورا هذا يا nerve؟ هذا mandibular، هذا trigeminal، هذا trigeminal، ophthalmic، maxillary، mandibular، okay، واضح؟ هسه هذا maxillary دكتور؟ هذا maxillary، okay. زين، ال mandibular هسه ايش منطينا branch ات؟ branch طاب بال bone بال lingual نازل. Alveolar. Inferior alveolar. branch هذا اللي فوقه شوية lingual. بيها شيء؟ هذا المفتاح auriculotemporal. بس ما قاعد. بس شفت بين ال artery. هذا auriculotemporal بي two root. بيها شيء؟ هذا ال posterior auricular. Artery. اكو جثة واحدة بيها ال posterior auricular، جثة جثه، okay. هذا ال artery جاي من شنو؟ وين؟ هذا من شنو جاي؟ Okay، طفل جوا. انا اعتقد هذا ال ascending pharyngeal اتصور، بس هم نجيب هم ascending pharyngeal، okay. هذا ندي. طفل، لا يا deep يابا، ال deep هنا تلقين صعدات على ال temporal bone. انت ال temporalis muscle وال temporal bone موجودات؟ لا. مقصوصات، okay. إيه، نعم. انت هسه بال cranial fossa. بال cranial متأس، واضح؟ هذا يا nerve؟ Vocal. واضح؟ من طالع؟ من ال mandibular، okay. زين، هسه خلينا نجي لهاي، هاي شوي اسهل، بعدين نجي لهاي. هسه بعدتم بعدين على ما تتبادلون. هاي يا muscle؟ Pterygoid lateral. Lateral. Between two head يا nerve يطلع عنا؟ Buccal، buccal branch of mandible. انتبه تعيد هسه. بعد احسن. هاي buccinator، هاي يا duct؟ Parotid. اسمها الثاني؟ هاي ها؟ اسمها الثاني شنو؟ Parotid duct. Parotid duct. Stephen duct من ستيفن، ما ستيفن، ما اتذكر صدق ستيفن. ما الستين اصلا شنو؟ اي، ما اتذكر، انا ما اتذكر. هاي الناس اللي اجوا وياها medial pterygoid. Nerve فوق lingual، جوا inferior. بيها شيء؟ اللي صاعد deep temporal. شنو؟ ال artery اللي صاعد. اي deep temporal. Deep temporal. Okay. Okay. واضح لو لا؟ شوي خلينا نشوف بعد شو مبين. تعالوا بقى، هذا ال artery هذا، شوف هذا المفتر هيك بس بقى. Posterior. Posterior. Auricular. Okay. وين؟ هذا. واحد جوا اكو بعد. ما كان اقرا الجلسه، بس هذا احفظ اياه، posterior auricular، okay. يلا دنا. وهذا دكتور بين اثنين. طيب، هذا branch ات facial. لا، تعال باوي، خله باوي branch ات facial. Branch ات facial. من facial هاي اذا خلصناهم. تعالوا باوي، اول شيء من هاي اسهل.